السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا يا أخي. حياك الله وبياك يا أخ. عفوا يا أخ، هل أنت طالب؟ نعم أنا طالب، وما مهنتك؟ أنا إذن طالب في المدرسة الشرعية. في أي مدرسة تدرس؟ أدرس في مدرسة دار العلوم تناول. وأين تدرس أنت؟ أنا أدرس في جامعة دار العلوم تناول. أين تقع مدرستك؟ تقع مدرستي في منطقة بولدا. في أي صف تدرس؟ أدرس في صف اللغة العربية للحفاظ. ماذا تتعلم يا أخ؟ أتعلم اللغة العربية. لماذا تتعلم اللغة العربية؟ أتعلم اللغة العربية لأنها لأفهم القرآن والحديث والقرآن. وأنت لماذا تتعلم؟ أتعلم العربية لأنها لغة القرآن ولغة نبينا صلى الله عليه وسلم ولغة أهل الجنة. لقد سررت بلقائك كثيرا. وأنا كذلك. إلى اللقاء. مضى من عمري 12 سنة. وكم مضى من عمري؟ 12 سنة. كم أخ لك يا حبيبي؟ لي أخوان. وكم أخا لك؟ لي أخ واحد. كم أخت لك يا حبيبي؟ لي 3 أخوات. وكم أختا لك؟ لي 4 أخوات. حسن، ماذا يعمل أبوك؟ أبي مؤذن في المسجد. وأنت؟ أبي مدرس في المدرسة. كم فردا في أسرتك؟ تضم أسرتي 7 أشخاص. وكم فردا في أسرتك؟ تضم أسرتي 7 أشخاص. هل أبوك على قيد الحياة؟ نعم، كلاهما على قيد الحياة والحمد لله. وأنت؟ نعم، كلاهما على قيد الحياة. أستودعك الله الذي لا تضيع ودائعه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أسعدت صباحا يا أخ الإسلام. أسعد الله أيامك يا حبيبي. هل حفظت القرآن؟ نعم، حفظت القرآن والحمد لله. هل حفظت القرآن؟ نعم الحمد لله. أنا أيضا وعيت القرآن في صدري. في أي مدرسة حفظت القرآن الكريم؟ حفظت القرآن في مدرسة براجة جامعة إسلامية. وأنت في أي مدرسة حفظتها؟ أما أنا فحفظت القرآن في مدرسة محمدية. عند أي قارئ حفظت القرآن؟ حفظت القرآن عند قارئ طارق محمود صاحب حفظه الله. في كم سنة حفظت القرآن؟ حفظت القرآن بسنتين. هل راجعت حفظك؟ نعم راجعت وأتقنت حفظ القرآن والحمد لله. كم مدة استغرقت في المراجعة؟ استغرقت مراجعتي سنة كاملة. وأنت في كم مدة أتممت مراجعتك؟ أتممت مراجعتي في سنة كاملة. ما شاء الله، لا تنسانا من صالح دعائك. وأنت كذلك. في أمان الله.